تعال تعال. والله ابتلينا، واحد يقول هنا روحوا، واحد يقول روحوا منك، ابتلينا. نعم، ايش تبي انت؟ وين نروح؟ تفضل هني، تفضل. ها هاي الصغير اللي من ها. سلام عليكم. سلام عليكم. هلا. نعم، داش علينا، ايش تبي؟ جايين نشارك. في شنو بتشارك؟ هاي برنامجكم سوبر ستار، من شنو سوبر حمار ما ادري. سوبر ستار شنو سوبر حمار؟ هاي هو كلها تنهق. وانت كذي على كيفك جاي بتشارك؟ هاي ليش شنو بعد؟ اسمك مسجل؟ ها؟ اسمك مسجل؟ لا رادو. انا عن والده والديك. زهقت خلق الله بهاي الحكي الماصل. هاي ليمك هاي. شنو لا تطنز علينا انت. ها؟ داش علينا وتطنز، فيك انت؟ انت ليش بيك؟ ما فيني شيء. شنو؟ شو اسمك انت؟ انا اسمي كاظم من الحلة. كاظم؟ كاظم الحلي. احنا كنا قبل من هناك عند الحدود ودق، بعدين طلعنا وجينا الحلة، عاد سمونا من الحلة. يعني بتشارك ويانا؟ ها؟ بتشارك بتغني؟ لا جاي يلطم. انت ليش تطنز كذا تطنز؟ مش مدري، منعول جد الخلفك انت. انا المذيع هني. ها؟ انا المذيع لازم اسالك، شنو هذا؟ وانت ايش بيك تحكي هيجي؟ انت من زمان بيك هالعله؟ مريض انت؟ بسم الله علي، لا مو مريض. ايش بيك يعني متاثر بشيء؟ ها؟ ما فيني شيء، انت ايش فيك؟ يعني داعم حرمه وجه بوجه ولزقت بيك بعد ما طلعت؟ يلا عاد لا تطنز. ها؟ والله لا تطنز علي. حالك ما يسر. والله حالي عاجبني. هاي علاجك تركض و50 واحد على الوالدة والديك طق. ها؟ ايش رايك اخ ذبابة؟ ايه احاكيك، احنا ما عندنا فرقه تعرف لك. شنو؟ ما عندنا فرقه تدق لك تعرف. لا جماعة وياي. ربعك وياك. هاي دمبكشيه وعلى كيف كيفك. كل ربعك. اوه كاسور عندنا الليلة دقوا رقصها. ايه يلا خلينا نسمع، يمكن احسن من المطربين الموجودين. الجماعة بيجون. بيجون نادهم. ايه وانت بتوقف؟ وين اروح؟ احنا من الحلة. من الحلة. وين اروح؟ وين اروح؟ تعرف المطرب سعد الحلي؟ لا ما اعرفه. ولك هاي فنان ما تعرفه؟ ما سمعت فيه. والله ان شاء الله تسمع. ان شاء الله. يلا ناد ربعك. مو انا مو زين عليك يجون، ها؟ يأذونك. لا ما حد يأذيني. ها؟ ما حد يأذيني، ليش يأذوني؟ والله انا ادري بك راح تستانس، بس يعني كيفك؟ يعني يجون طقطقة وغناوي يستانس. مو هيجي؟ تريد تستانس وياه؟ اقسم بالله تستانس وناسه. يحثك عليها. اجيبهم؟ اي بنادم وقت البرنامج. مو زين عليك. انا انصحك. ها؟ انت ايش فيك؟ مو انا اللي بي، انت اللي بيك. ما فيني شيء. كيفك؟ اجيبهم يعني؟ من الحلة. كيفك؟ انت اللي جنيت على نفسك. يلا تعالوا تعالوا. أها ولكم تعالوا تعالوا. تعالوا. وأحا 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 ولا لا ولك من علمك على درب الهجع. أحا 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 بس هوب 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 بس هوب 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 هوب. یه تنبک داخل جهنم انشالله تش بگیری. ها؟ اقول لك. ها. ولك هاي فهمه وين؟ اي والله. بعدين تشبيك علامك يا شعبان. شنو؟ ولك فروخنا تحتك. ايه بلي بلي. تريد تذبحهم بعد؟ كل sorry. احنا نجيب هالفروخ وانت تذبح؟ ما عليك ما عليك، كل sorry. منعول ابليسك. اي والله. فهيمه وين؟ فهمه وين؟ ولك صح لها. صح لها. هي بالخارج. لا. يلا يلا امشي. ولك فهيمه. وش فهيمه؟ فهيمه. فهيمه. ولك وين كنتي؟ وين رحتي؟ وش تعاي. ها. وش شو تسوين عند الزبالة؟ ها. ولك منا امشي، راح مناك. تعاي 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 يلا دخلي منا، وين راح مناك؟ تعاي ودخلي، امشي منا. تعال هناك. وين؟ اقعد قدامها، اقعد قدامها. هاي شبيك؟ انت وينك انت؟ ها. وينك انت؟ صلوات على محمد. ها. يمه. يمه. هذا الحلو شاتني يا عمه، فدوش قد احبه ورده قلبي. ها. بيك. صلوات على هوب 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 هوب. بس يمه شنو هالجمال؟ ياهو. يمه غرده. ايه ياهو. انزين هاي وين اقعد اني؟ سندريلا. يا مكان اقعد؟ قعد هناك عند شعبان. من هناك. هناك اللي وصيت عليه هناك. هناك هناك. يلا يلا. صلوات. وين؟ هناك منعول جدك هناك عند شعبان. يلا. منيتي يمي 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 هناك. هلا ويا نور عيني ويا هلي حبيبي من تمر سلم علي. بس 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 حقيقي دمك شي انتو. جاهزين. هلا يلا يلا ذبي ذبي. ياهو. يا ذبي العباية. ايه خلي احنا الطق نذب كل شيء بعد. ما عندنا اي مشاكل. يا الله. يلا ذبينا. يما يا الاحمر، يما يا الاحمر. ياهو. الاحمر اللي لابسيته يجتل يجتل. يا ايه. هاي شنو هاي؟ ولك انت منين انت؟ من يا الزربونه جاي؟ تبين؟ احنا من الحلة. ما يعرف؟ ما يدري. أنا والله حذرته. ايه. وما استجاب. يلا يلا. لحظة. لابس لبس حلو مو؟ ايه لابس. هاي لابس ولك؟ ولك اكتلك والله كتلك. ايش؟ هيك ذبح. يلا يلا. عطني اساميهم. اعرفك عليهم؟ ايه عشان اسجلهم عندي. يلا. هاي الاولانية، هاي فهيمة الحلي، هاي هي القائدة، هي الماسة الرو. ها الماسة الرو مال الفرقة، هي اللي تقود الفرقة. نعم من زمان وهي تقود بينا. الله. نعم. اوه من زمان تقود بينا. اقول من زمان وهي تقود بينا. إيه؟ من عمر. ما شاء الله. هاي مهنتها. إيه؟ نعم تقود بينا من زمان. هي تذكرين ايام ويلي. ايه اشتغلت شغل هناك. يشتغل انت بروحك هناك؟ لا مو بروح، انا معي صديقتي روسية. تقرا. ايه دويتو. ايه دويتو. ايه داوتو. هذا كان الدقناي. ايه الدقناي. يقول لك هاي دع القيادة لنا. ايه. وتمتع بالحفلة. نعم. القيادة لنا وتمتع انت منين انت؟ ها؟ انت منين؟ اني من الهند. هاي يا هند هاي. اكتلك والله اكتلك. ايه ذبح ما عندنا. ايه هي اللي قائدة ما نقدر عليها. هاي شعبان الحلي. هاي ما يباوع. ما يشوف. خطية. هذا قزوز مال الدبابة. إيه هاي واحد بيهم نفخها هيجي عن تعنعنت بعينه. اي ما دا يشوف. عني وقعدت. اي والله عنعنه. اي والله. اي والله. هاي مشاري الحلي، هاي 50 سنة الحلي. هاي امنيم الحلي، شملان الحلي، شو اسمك انت؟ جون سينا. جون سينا الحلي، ما شاء الله يحب العراق. إيه. هاي خلود الحلي، هاي صالح الحلي، هاي قندر الحلي. نعم ده يتغندر معانا. نعم هاي هاي اساس الفرقة، هاي هو المايسترو. هاي تربى على ايد هاي. إيه. نعم هاي سمعه الحلي. ايه هاي سمعة الحلي.